رحنا صار انفجار كبير، راح كتير قتلى وكتير جرحى، ساعدناهم، شو فينا ساعدنا واخذنا عالم على المشفى لهون. يعني راح عالم كتير من دورتنا، كانوا رفقاتنا ومثل اخواتنا كلياتهم.